الثمانينات الدراجات الهوائية ما كانش فيهم شي حاجة سميتها la suspension، كان الكادر هو اللي كيمتص الصدمات واللي سايق حتى هو. ما هادشي كامل غيتبدل في 1990 فاش بول تورنر اللي كان ancien mécanicien ديال les motocross غيشارك في تاسيس شركة RockShox. في ذاك العام نيت غيستعن بنفس la technologie اللي كاينه في الدراجات النارية وغيطبقها في الدراجات الهوائيه، الشيء اللي غيعطينا la RockShox RS1 اللي تقدر تبان لك اليوم fourche عاديه، mais في ديك l'époque كانت كتبان لهم بحال فاش ستيف جوبز خرج اول ايفون. عاد من بعد في 91 غتبان مانيتو باول fourche ديالها، وغتبعها مارزوكي في 96 ب la Z1 Bomber. محبوبة الجماهير فوكس غتبان حتى 2001 ب la Fox Float 100، mais واخا تعطلات غتقدر دغيا دير بلاصتها في ال marché نظرا l'expérience اللي جمعات من 1974 في la conception ديال les suspensions les quads، buggy، camion de course. وما نساوش ان هاد l'évolution الكبيرة اللي شفنا في les suspensions هي اللي خلات des pratiques بحال l'enduro، downhill، freeride يوصلوا لل niveau اللي كاينين فيه اليوم.